أهلا وسهلا والسلام عليكم وتحية مني تزف إليكم، لا تقبحوا الدنيا وفيها أنتم، كما أني أسأله بمنه وكرمه وجوده وعطائه المدرار المتنزل على الخلائق كلهم ليل نهار سرا جهار، أن كما جمعني بأحبتي على هذا الفرش أن يجمعنا غدا عنده تحت العرش. آمين. إنك الذي تسمع دبيب النملة السوداء على الصخرة الصماء في الليلة الظلماء، سبحانك لا يخفى عليك شيء في الأرض ولا في السماء. اسمع لربك جل وعلا في الكهف وهو يضرب لي ولك وكل من استمع القرآن وأخذ القرآن يا عباد الله، كما قال الله ليحيى عليه السلام: خذ ما آتيناك بقوة. خذ كلام الله عز وجل بقوة وتلذذ به تبارك، وتلذذ بقول الله تبارك وتعالى، واسمع لربك ماذا يريد منك تبارك وتعالى. فالقرآن يا عباد الله لما أنزل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ما أنزله من أجل أن يحفظ، وما أنزله يا عباد الله من أجل أن يكون على الرفوف مركا، وإنما أنزله الله عز وجل للتدبر وللعمل به تبارك وتعالى. أو ما سمعت قول الله في سورة القيامة لما يقول الله ذو العز والجبروت لمحمد صلى الله عليه وسلم: لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناك إياه عن طريق جبريل، تلوناه عليك عن طريق جبريل الروح الأمين، يقول: فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. فلو داواك كل طبيب داء بغير كلام ربي ما شفاك. موضوعي ليس القرآن، ولن أتكلم عن القرآن، فالقرآن يا عباد الله خير واعظ يستشهد به، لكن سأتحدث يا عباد الله عن التي ألهتنا عن ذكر ربنا إلا من رحم الله، عن التي فضلناها عن الصلوات الخمس في بيوت الله، عن التي يقتل من أجلها الأخ أخاه ويعق من أجلها الابن أباه ويترك الإنسان ما افترضه الله عليه من أجلها. إنها الخسيسة، إنها الدنية، إنها القذرة، إنها الحقيرة، إنها التي ذمها الله في القرآن ولعنها صلوات ربي وسلامه عليه في سنته صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. نبينا محمد النبي المختار ضرب الله لها مثلا وكفى بهذا المثل الذي سيلهث وراءها وسيجري وراءها جري الكلاب والوحوش، والله لن يجد إلا ما كتبه الله عز وجل فيها وإن أراد بتسبيب الأسباب. يقول ذو العزة والجلال في الكهف: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض. صار طين، مويه وتراب، صار طين. فاختلط به نبات الأرض ثم ترك حتى جف. يقول الله: فاختلط به نبات الأرض ثم أصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. وقال الله في أواخر لقمان: يا أيها الناس استمع وارع لها سمعك واسمع ماذا يريد ربك جل وعلا تبارك وتعالى، ماذا يريد منك. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. ثم قال:
إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. الدنيا إذا علت أو علت، وإذا كست أو كست، وإذا جلت أو جلت، كم من ملك رفعت له علامات ثم في الأرض دفن ومات. نعم، الدنيا بناؤها قليل، الدنيا عزيزها ذليل، الدنيا شبابها يهرم، الدنيا حيها يموت، الدنيا المغرور من اغتر بها يا عباد الله. اسمعوا لنبيكم صلى الله عليه وسلم وهو يقول لعمر كما جاء يقول صلى الله عليه وسلم، يقول عمر: أخذت أبحث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فما وجدت حبيبي إلا في بيت عائشة رضي الله عنها وعن الصحب أجمعين. قال: استأذنت فأذنت لي ثم أدخلتني على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ماذا رأى الحبيب؟ وعلى أي حالة يا عباد الله رأى عمر حبيبنا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم؟ إمام الأمة، حبيب رب العالمين، وسيد الأنبياء والمرسلين، وقائد الغر المحجلين. لو أراد لأجرى الله له جبال الدنيا فضة وذهب، ولكن رأى أن التزود والعيش يا عباد الله والتقشف أقرب وسيلة يتقرب بها العبد إلى ربه جل جلاله. لما رآه بكى وأجهش قلبه وذرف دمع عينيه. يا لله، أي حالة رأيت يا عمر نبينا صلى الله عليه وسلم؟ رآه ينام على حصير، كان صلى الله عليه وسلم إذا قام أثر ذلكم الحصير على جنبه الشريف صلوات ربي وسلامه عليه، ويتكئ صلى الله عليه وسلم على وسادة أدم قاصية. فلما رآه قال رسول الله من صفوته وخيرته فيما أرى: وفارس والروم يعبثان في الدنيا، ادعوا الله أن يوسع على أمتك يا رسول الله. هل ضحك النبي صلى الله عليه وسلم وتبسم في وجه عمر؟ بل غضب واحمرت عيناه، وقال صلى الله عليه وسلم: أو في شك أنت في يا ابن الخطاب؟ أو على هذا يا ابن الخطاب؟ أولئك قوم قد عجلت لهم طيباتهم في حياتهم الدنيا، أما ترضى أن تكون لهم الدنيا ولنا الآخرة؟ قال: قلت بلى. قال: فاحمد الله يا عمر. قال: قلت الحمد لله. هون عليك، لا تولع بإشفاق، فإنما مالنا للوارث الباقي حتى نلاقي ما كل امرئ لاقي. يا إخوان، ليس عيب ولا حرام أن الإنسان يملك القصور والدور ويتزوج أجمل وأروع النساء. ليس عيبا أن يركب الإنسان سيارة فاهرة، أو أن يبني عمارة شاهقة، أو قصر جميل وقصر منيف ووسادة يا عباد الله جميلة. هذا ليس عيب، ولكن العيب يا عباد الله أن تنسي الدنيا خالقنا، وأن تنسينا يا عباد الله لذائذ العبادة. كم من رجل ألهته دنياه عن الصلوات الخمس وعن تكبيرة الإحرام بحجة المال وضاع الأموال. ألا لا بارك الله في دنيا تؤخرك عن الأخرى، ألا لا بارك الله في دنيا تهدم الدين وتجعلك تترك الخمس التي افترضها عليك رب العالمين. لا تركنن إلى القصور الفاخرة، واذكر عظامك حين تمسي ناخرة، وإذا رأيت زخارف الدنيا فقل: يا ربي إن العيش عيش الآخرة. يقول المطيبة الأفواه بذكره: صلوا عليه وسلموا تسليما. الدنيا ملعونة ملعونة ملعون من فيها إلا ذكر الله ومن والاه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وجاء في الصحيحين من حديث عبد الرحمن ابن عوف أن الحبيب صلى الله عليه وسلم قال: واسمع، ما الفقر أخشى عليكم؟ ماذا يا رسول الله؟ قال: ما الفقر أخشى عليكم؟ ما تخشى علينا الفقر؟ إذا ما هو أعظم من الفقر يا رسول الله؟ شدة وحاجة. قال: ما الفقر أخشى عليكم، ولكن اسمع يا رعاك الله. قال: ما الفقر أخشى عليكم، ولكن أخشى أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان من قبلكم، فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. متفق عليه. قارون ما الذي جعله يسطو حتى أنه لما قيل له: من أين لك هذا المال؟
قال إنما أوتيته على علم عندي. يا لله، يخرج الإنسان من رحم أمه لا يملك لنفسه حولا ولا قوة ولا ضرا ولا نفعا. من الذي رزق؟ ومن الذي خلق؟ ومن الذي فلق؟ ومن الذي جعلك غنيا بعد الفقر؟ ومن الذي جعلك عزيزا بعد الذل؟ ومن الذي رفعك بعد الخفض؟ أليس الرب سبحانه تبارك وتعالى؟ نتكبر على رب العالمين. حياتنا بيده، وموتنا بيده، رزقنا بيده، رواحنا بيده، غدونا بيده، والله دخولنا إلى خلائنا بيده، قضاء حاجاتنا يا عباد الله من بول أو غائط بيده. أننكر هذا يا عباد الله؟ تكبرت على بطنك وأنت تحمل في بطنك العذرة، وبعد ذلك ستصير جيفة قذرة. أتعجب على من يتكبر على رب العالمين. والدنيا زائلة ذاهبة، بل ستذهب أنت بعدها ولن تزول إلا بعد ذلك كما أخبر الرب. ومحمد صلى الله عليه وسلم في السنة. على ماذا الكبر؟ لو فكر الناس ما في بطونهم ما استشعر الكبر شبان ولا شيب. أنف تسيل وأذن ريحها سهك والعين مرمذة والثغر ملعوب. يا ابن التراب ومأكول التراب غدا أقصر، فإنك مأكول ومشروب. كم ستبقى على هذه الدنيا؟ كم ستعمر على هذه المعمورة؟ سنة؟ سنتين؟ 1000؟ 2000؟ لن يصل عمرك، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول أعمار أمتي تتجاوز، والحديث معروف مشهور مشهود. القضية أن الإنسان يا عباد الله كيف يتعامل مع رب البرية. هل هذه الدنيا التي ملكنا الله عز وجل إياها اشتغلناها في طاعة الرب جل وعلا؟ وأترك لك سؤال سيدور الآن في خلدك إن طرقته على سمعك، واذهب به اليوم إلى فراشك ونم بهذا السؤال: لو كانت الدنيا عزيزة عند الله لما سقى الكافر منها شربة ماء. قل لي بربك، يموت أهلها ويخرب بناؤها وتبلى ثيابها ويتغير حسنها وإحسانها، لما التقاتل عليها؟ والله يا إخوان عند أبواب المحاكم ولد يشتكي بأبيه أخذ ماله وقطعة أرض الله. ألا لا بارك الله في الدنيا، ألا لا بارك الله في الدنيا. توقف أبا يمشي على عكاز عند أبواب المحاكم لفعته الشمس بالساعات ينتظر ولده بعد أن استيقظ من النوم من أجل دنيا غرارة ملعونة زائلة، يذهب العبد ويتركها ويخلفها وراء ظهره. يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. هل فعلنا للأخرى كما حرصنا على فعيلنا في الدنيا؟ تعمير المستقبل، أولادي سيموتون بعدي. سبحان الله، أين الله؟ أين الرب؟ أين الكريم؟ أين الجليل؟ أين الذي أوجدك من العدم؟ أسألك بالله، تخشى الرزق؟ أنت أصلا لم تكن شيء. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟ إنا خلقنا الإنسان، اسمع وافهم أصل خلقتك. قال إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. هذه النعم كلها لا نشكرها؟ هذه النعم كلها لا نشكرها؟ إذن متى يشكر الرب؟ مساجدنا لا تمتلئ بسبب الدنيا. بالله، ما الذي جعل الإنسان الرجل الذي ما أصابه كبر وما أقعده الكسر وما أعياه المرض على أن تمتلئ مساجد الرب جل وعلا بالمصلين إلا الدنيا؟
جالس عند الشاشة عند القناة بعد أن وفر له الرزق وجعله يأمر وينهي وجعل لديه بعد الله خدام وحشام، ولا يفعل غير أنه يأكل ويشرب وينام مع زوجته ولا يرفع خرقة من الأرض ولا يشقى ولا يتعب كما يتعب غيره. أليست هذه نعم؟ يوم أن رزقه بالمال وبالعيال وحرم غيره بالعز والاقتدار، وهذا من عدله وتلك من رحمته تبارك وتعالى. يجلس عند الشاشات بالساعات يقلب القنوات وينظر إلى الكاسيات العاريات، وهذه كلها في سبيل الدنيا، حتى إذا أذن لأي صلاة من الصلوات وخاصة صلاة الظهر والعصر والفجر، هؤلاء الصلوات الفقيرات اللواتي يشكون حالهن إلى رب الأرض والسماوات. الفجر نائمون، يا ليت لو أننا أحيينا ليلنا بطاعة الله من ذكر وشكر وقراءة للقرآن وتكسير الأقدام بالقيام مناجاة ذو العز والاقتدار الذي ينزل إذا نام الأنام، ينزل ذو العز والاقتدار نزولا يليق بعظمته وجلاله. عند الشاشات بالساعات حتى إذا أذن لصلاة الفجر العصر، حتى تقام الصلاة، أقيمت الصلاة، حتى تذهب الركعة الأولى الثانية والثالثة والرابعة، ما في خمسة، ذهبت الصلاة كلها، سلم ثم يعود يصلي في بيته. هذا الذي يصلي يا إخوان، أليس هذا حالنا؟ أم أني أكذب يا إخوان؟ هذا حالنا إلا من رحم الله. يا إخوان، لو أن المسلمين كلهم صلوا لما وسعت المسلمين بيوت رب العالمين، أليس كذلك؟ لو أن كل إنسان يصلي، المسجد هذا الكبير مسجد الأنوار سيمتلئ، سيصلون الناس الشارع إلى السكة بإذن الله. لكن نسأل الله السلامة والعافية. الدنيا ألهتنا. عمر بن عبد العزيز الرجل الزاهد العابد، خامس الخلفاء الراشدين، لعمله وقربه من ربه جعل من خامس الخلفاء الراشدين رحمة الله، ثم عمله التي قربه أن يكون مرتبة خامس الخلفاء الراشدين. الرجل هذا خرج في جنازة لأحد من أهله، حتى لما أنزلوا الجنازة إلى جوار القبر أرادوا أن يدخلوه في لحد، خلاص صاح وكاد أن يغمى عليه من شدة الصيحة، حتى التفت الناس قال: يا أيها الناس، القبر يقول: أما تسألني يا ابن عبد العزيز ماذا فعلت بالأحبة؟ بأوصال الأحبة؟ قال: لا. قال: نزعت الكفين من الذراعين، هذا القبر، والذراعين من الكتفين، والكتفين من العضدين، والعضدين من الوركين، والكركين من الفخذين، والفخذين من الركبتين، والركبتين من الساقين، والساقين من القدمين. ثم بكى عمر وأبكى من كان معه وقال: إن هذه الدنيا بناؤها قليل، وعزيزها يا عباد الله ذليل، وحيها وشبابها يهرم، وحيها يموت، والمغرور من اغتر بهذه الدنيا، والمغرور من اغتر بهذه الدنيا. قال الله عز وجل لما حكى عن قارون في أواخر سورة القصص، يقول الله عز وجل: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. وختم: لمن العاقبة؟ قال: والعاقبة للمتقين. غاب الوحي عن رسول الله 40 يوم حتى أصبح صلى الله عليه وسلم يهدي. تقول عائشة: تغير حاله، يقول: قلاني خليلي، أي هجرني ربي. لا، قال الله له: والضحى والليل وما سجى ما ودعك ربك وما قلى. ما قلى، ما هجرك، ما ودعك ربك وما قلى. ثم قال له الشاهد: وللآخرة خير لك من الأولى. إذن هذه الآية اذهب بها إلى بيتك: وللآخرة خير لك من الأولى. اللهم لا تجعلني ومن قال آمين
تنشغف قلوبنا بحب الدنيا، إنك على كل شيء قدير. اللهم علق قلوبنا بذكرك، علق قلوبنا بطاعتك، علق قلوبنا أن تشغف بالخمس الصلوات في بيت من بيوتك يا رب العالمين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا، قولوا آمين، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. أليس هذا دعاؤه؟ كان يقول اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همي ولا مبلغ علمي ولا إلى النار مصيري. اجعل الآخرة دارنا ومستقرنا، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، نعم يا ربنا، كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، علانيتها وسرها. اللهم لا تجعل لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هم إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا محتاجا إلا أعطيته، ولا شابا يريد عفافا وامرأة جميلة صالحة تقية إلا زوجته. أقول آمين. ما في عزاب الكل متزوج؟ آمين. ولا بعيدا إلا قربته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا محزونا إلا فرجت همه وحزنه. اللهم بدل حزننا إلى سعادة، اللهم بدل حزننا إلى سعادة، وفقرنا إلى غنى، واجعل الدنيا في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا، اجعلها في أيدينا ولا تجعلها وراء، واجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا، اجعلها في أيدينا ولا تجعلها داخل أنفسنا، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارحمني ومن قال آمين، وأسعدني ومن قال آمين، ونور قلبي ومن قال آمين، وقل لنا قوموا غفرت ذنوبكم وبدلت سيئاتكم إلى حسنات. اللهم تب علينا يا تواب، وافتح لنا الباب ولا تغلق الأبواب في وجوهنا، نحسن الظن بك، فاجعل هذا الذكر مخلدا عندك، إنك أكرم الأكرمين وبالإجابة جدير. يا من عدا ثم انتهى ثم اعترف، أبشر بقول الله في قرآنه إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. ثم الكلام وربنا محمود، وله المكارم والعلا والجود. ثم الصلاة على النبي محمد ما ناح قمري وأورق عود.